ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. انترو زي ما شفتوا في العنوان وزي ما شفتوا في الصورة المصغرة النتيجة ظهرت. المفروض الفيديو ده كان هيتعمل امبارح بس انا ما نمت وما عملتوش. الصورة مصغرة من امبارح، انا عارقين طبعا الجو حر. فيديو روتين يومي وكمان هنجيب في النتيجة، فانتوا هتيجوا معانا. قبل ما ابدا الروتين ما تنسوش تحطوا لايك وشير سبسكرايب للقناة وتدوسوا على زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. اكتبوا تحت في الكومنت عايزين فيديوهات ايه تاني، وتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي انستجرام وتيك توك وفيسبوك. هسيبلكوا اللينكات في الديسكريبشن بوكس في اول مثبت. ويلا بينا نبدا الفيديو. هتقولوا لي بتنهج ليه؟ انا قافل المروحه عشان الميكروفون بايظ ومش هتسمعوني، وكمان بصور بالتليفون فيعني تمام انا ذكي جدا. يلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه في الروتين. طلع اقول لكم ان احنا خلاص فاضل لنا مشتركين ونوصل لل50 مشترك، يعني فاضل لنا 50 مشترك. وطبعا انا هعمل حفله اول لما اوصل لل100 مشترك. انزلوا اعملوا سبسكرايب وصلوني لل50 مشترك عشان ان شاء الله في خلال السنه دي اكون وصلت لل200 مشترك. ويلا بينا نكمل الفيديو. فلنا لايك يبودو بفوت بزود جودو، مش بركب البيت بفودو، بسحلك مزيكا فودو، بسحرك بسمتي يخرب بيت فخامتي سمي. مش كل اللي يغني يستاهل. ازيكم يا جماعة؟ اسف طبعا لو الجودة مش حلوة، او اسف على صوتي لو مش واضح، او اسف على اي حاجة. اسف على جودة الصوت عشان الجو حر مقدرتش اقعد. يعني متنسوش تحطوا لايك. يعني عايز الفيديو ده يطلع اكبر عشان الريتش ولا عشان اي حاجة. ده فيديو يعبر لكم انا قد ايه زعلان بجد. مش ده اللي انا كنت متوقعه. يمكن تكون النتيجة حلوة لبعض من البعض. هي النتيجة حلوة كويسة جدا جدا جدا، أحسن من ناس كتير، وحالة الطالب ناجح. ده الشهادة. فما عرفتش برضو، خصوصا ان هم عملوا الشهادة ألوان، فأنا ما عرفتش مستواي. أولا مستواي مش وحش، بس مش ده اللي كنت متوقعه في السنة دي. السنة دي أكتر سنة أنا تعبت فيها. السنة دي أنا تعبت فيها جدا أكتر من أي سنة. يعتبر لي إن دي آخر سنة في ابتدائي، فالموضوع كان صعب. يعني السنة الجاية يعني للأسف هي الشهادة حلوة بس مش ده اللي أنا كنت متوقعه. ممكن الشهادة تكون كويسة جدا لناس كتيرة جدا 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 كويسة، وبالنسبة بقى لأهلي أو قرايبي بالنسبة لهم حلوة والله، بس مش ده اللي أنا كنت متوقعه. ويعني مش ده نتيجة تعبي، مش الشهادة دي مش نتيجة تعبي خالص. كنت متوقع حاجة تانية، اتفاجئت. الشهادة جت بدري، جت متأخر. بعض الناس كانوا بيقولوا لنا اللي هي ان شاء الله الامتحانات سهلة وان شاء الله هننجح وكده. يعني بعض الناس من صحابي من قرايبي من كل الناس دول، وبعض الناس برضه من صحابي قالوا لي الدرجات ان شاء الله حلوة وجميلة، بس مش متوقع ان دي حالة الطالب اللي انا متوقعه. بقالي 6 سنين في ابتدائي، يا جماعة، من 2019 ل 2025. بقالي 6 سنين يعتبر في ابتدائي زي اي حد درس بيقعد 6 عديت مرحلة الابتدائية. وان شاء الله السنة الجاية اعدادية، بس ده مش متوقع. والدرجات كلها مش حلوة، مش كويسة. اللي كان شاطر نزل، اللي كان فاشل برضو نزل اكتر ما هو نازل.
يعني احنا حاسين بظلم بجد في الشهادات، مش ده اللي احنا متوقعينه. وفي ظلم في الدرجات، في ظلم في الدرجات. انت جايب كله ازرق، هو جايب، مش هتكلم على الدرجات بس في ظلم في الدرجات. ده انت جايب انقص مني وانت من الاوائل، انت جايب اعلى مني بس مش من الاوائل. ازاي؟ لازم يا جماعه بيبقى في حكم، او يعني بيبقى في معادله او عدل ما بين ده وده. يعني مش هتجيبوا الناجح بالفاشل. مش ده اللي انا كنت متوقعه، وكنت متوقع ان انا حتى لو هجيب ان انا الدرجات اللي انا جبتها هي مش وحشه، هي حلوه جدا، بس لو كنت متوقع الدرجات اللي انا جبتها دي كنت يعني متوقع على الاقل الاوائل ان شاء الله ال40 اللي هم الاخرين. يعني كنت متوقع الاوائل بعد تعب، كنت قاعد بدعي ربنا ويعني كنت بدعي ربنا ان انا بجد يعني اول دعوه جت في بالي ساعه يوم وقفه عرفه، دعيت اني انجح او اطلع من الاول. فالموضوع صعب جدا. طبعا يا جماعه انا مش هطول عليكم، هو الفيديو كان المفروض يبقى روتين بس هو قلب معايا بجد انا نفسي اتقفلت. معرفش الفيديو ده هنزله النهارده الاربع، معرفش هينزل الاربع ولا هينزل لكم الجمعه ولا الخميس بكره، لان انا مش عارف هننتجه امتى، مش عارف اي حاجه. الميكروفون طبعا بايظ، لو صوتي واطي، لو في صوت هوا، لان الميكروفون انا لما باجي اتكلم في مواضيع بركبه هنا ورا الهدوم. المهم يا جماعه مش ده اللي كنت متوقعه. انا كنت متوقع اني هبقى احسن من كده، لان ده كان تعب السنه. يمكن اول فيديو اطلع اعيط على القناه، بس يعني درجتي مش مرضية خالص، لان انا تعبت بجد، تعبت كتير قوي السنة دي. يمكن انا كنت بروح دروس وانا يعني مرحلة الاغماء من الحر، يعني حصل حاجات كتير قوي ممكن اقول اللي هي اهملتني شوية للدراسة. بجد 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 يعني ده مش طبيعي، وفي ظلم ولازم يبقى في عدل في الموضوع اذا كان انا او غيري. بجد يعني مفيش عدل في الموضوع، وده مش اللي انا متوقعه، او مش ده اللي انا حاطط يعني حظي عليه، او مش ده اللي انا كنت متوقعه اللي انا هجيبه. بس يا جماعه ده كان الفيديو بتاعي النهارده. الفيديو معلش حزين شويه، بس بصراحه انا كان لازم اطلع على الفيديو ده. رساله كل مدير، رساله كل الناس اللي هي شغاله فين العدل. بجد ده مش مستواي خالص او مستوايا، بس انا كنت متوقع احلى من كده. كنت متوقع نفسي من الاوائل. انا قلت لكم لو كنت من 40 الاخير مش هيفرق معايا، بس من الاوائل. بصيت في الكشف بتاع الاوائل ما تلاقيتنيش، مسكت نفسي هناك لان انا كنت في الشارع والجو كان حر، كان هيغمي عليا الحر. دخلت الاداره واشتكيت وعملت، وقالوا بيبقى فرق في الدرجات. واختي نفس الكلام جابت الحمد لله كله ازرق، بس برضه بيقولوا ان في اختلاف في الدرجات، وبرضه في ناس جايبه اخضر ومطلعينها من الاوائل. ففين العدل؟ مفيش عدل خالص في المجتمع او في الدراسات. انا كنت متوقع حاجه تانية عن النت، ممكن اتحسنت شويه عن النت بس مش ده كنت متوقع الشهادة درجات، هعرف نفسي انا غلطان في ايه، احسن من نفسي، لان السنه الجايه اعدادي سنه صعبه. لكن هي قالوا بس، فانا كنت عايزه اعرف ايه اللي ناقصني يعني. المواد اللي انا ناقصت فيها هي مواد فعلا، يعني ماده زي الدراسات انا فعلا ما كنتش متوقع ان هنجح فيها، لان فعلا هي كانت ماده صعبه. كنت بروح الدروس بتاعها وانا مخنوق، لان المجموعه كانت كبيره جدا، وانا كنت من النوع اللي بتخنق اي حاجه نفسي بيعمل عليا. وفي اخر حصه انا بجد كنت داخله على مرحله الاغماء. كان الفيديو بتاعي النهارده، وعايزه اقول لكل حد ما تستسلمش، حاول. يعتبر لي ده 6 سنين في ابتدائي، علمني حاجات كتيره، اتعلمت. وبس يا جماعه ده كان الفيديو بتاعي النهارده. وبس كل طالب داخل اعدادي اجتهد، لان
اصل انت في مرحله غير المرحله الابتدائيه دي. لو سالت اي مدرس دي مرحله لعب، انت لما تطلع اعدادي هتشوف بقى مرحله زي ما بيسموها مرحله ديناصور. او ثانوي بقى لازم كل سنه او كل مرحله نطلعها زود في المجهود شويه، ادعم شويه. انا كنت مش هقول ان انا ما بذلتش، بذلت بس مش جهد كتير. قعدت من المدرسه، ذاكرت، اجتهدت، وكنت بقعد اللي هو انا هقعد اذاكر بقى وهقطع الكتب واخلص ماده انا مش قادر اقعد. ده السبب اللي هو انا ببقى بادئ بشجاعه انهي باللي هو زهقت خلاص. وبيجي عليا ايام في الدراسه بقعد اعيط لوحدي وبقول يعني ليه يا رب كده، وبقعد اعيط يعني حتى لو مفيش ترفيه، موبايل متاخد، حياتي كلها دراسه، اصحى انام، لا درس لا حتى ايام اجازتي اللي كنت باخد فيها الموبايل كنت باخده وبقعد اذاكر برضه يعني. لان طبعا اقول لمامتي او اقول لبابايا اقول لاي مدرس مفيش وقت، امال هيجي الوقت امتى؟ الاجازه انا واخدها اتاكد عليا بشهاده يعني مش هقول وحشه، بس هي مش ده توقعي ان انا كنت عايزه. يعتبر سنه 6 او مرحله الابتدائيه كلها مظلومه. فين العدل يا ساده يا جمهور؟ فين العدل؟ حد يقول لي ايه العدل في كده؟ طبعا يا جماعه ده كان طالع اوضحه يعني للي هيقول لي على الشهاده او كده. طبعا نزلت بوست على الفيسبوك بتاعي البرايفت وعلى الانستجرام البرايفت وعلى الواتساب بتاعي. نزلت ستوريات ونزلت بوستات واللي انا فرحان ومظبط. معرفش هل حد من قرايبي هيشوف الفيديو ده ولا لا، بس يا جماعه لكن الفيديو بتاعي النهارده انزلوا اعملوا سبسكرايب ولايك وتفعلوا الجرس وتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك والانستجرام وتيك توك. هسيب لكم اللينكات في الديسكربشن تمام. مثبت واسف على الفيديو ده لو مش كويس او الاضاءه مش كويسه او التصوير مش كويس، بس انا زي ما قلت لكم ان انا مش محدد حاجه، وباقي نص الفيديو اصلا كان بالموبايل والنص التاني بالكاميرا، فاللي هو كل حاجه كانت متلخبطه كده والمونتاج ممكن ما يطلعش عادل. بس يا جماعه ده كان الفيديو بتاعي النهارده بس، واجتهد لكل واحد. ده كل الكلام اللي انا كنت عايزه اقوله بس. والفيديو معلش لو طول او قصير، بس انا اسف على اي حاجه لو الفيديو طويل او قصير. بجد انا كنت عايزه اطلع انبه او اقول الكلام ده بس يا جماعه. انزلوا حطوا لايك وسبسكرايب وبس يا جماعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.